السلام عليكم. رحلة اللي كنت نستناها بزاف في كيباك City، my stay in كيباك. الحمد لله اللي ربي قدرني ونزورها malgré كان الشتاء والبرد بزاف ما طلقتش. هذه شلالات مونمورونسي واسمها، اللي من اكثر زيارة واستقطابا للسياح في كيباك سيتي. المنظر كان رائع، لكن على بالي بلي كي يكون الحال مليح يكون اروع من هكا. وزادتو هذيك اللمسة تاع الشتوية تاع اللون الابيض تاع الشتاء الثلج، زادوا جمال على جمال. فضلت نبدا بمونمورونسي، ما نعرفش بزاف بلايص. Après لقينا هاد البلاصة، je sais pas واش فيها، petit parc. C'est sûr كي يكون الجو مليح تكون الرؤية هايلة في هاد la partie كاع لي يبانو les chutes. Sinon انا نقول لكم c'est pas vraiment une bonne idée تجيو لل شلالات مومورونسي كيباك في الشتاء. الناس راهي تخرج من الهيداك، رايحين نشوفوا واش كاين هنايا. فكرني بال pont تاع اطول pont في كندا واسمه، شوفوا. Regarde المنظر هايل، شوفوا. Voilà رانا في النهاية.